افتح من درب صغير ما هاول ظلم جاهل وجاي كلامه عنده هين وساهل أبكر من مثل سار الليالي وباهل راي وبثل ودائما لي صبور ماهل من السلم الردود أزياد بلد وعوائل طوالا كجبال من شاف لي مطوائل أسياد عزهم يا ريت غنائل أو غائل عز غيرهم سواد ما تقول لي دان يا بايل مبروك يا العريس شفت الفرح في دارك وفي الهجعة جميل لطيف بجنه بنارك ويات من جاك فرح والفرح عمد يا رك يا ريت يا أخوي نزع من بجبي مسارك سلاف في المحاب صابر وعنده عزيمة مما تبقى قد ما مسكتين نميمة قفايا الضيوف بطلوا ساعة هجيمة بس مر عن حنات العقل الظانيمة أخذ اللون باصب كف ولمع السن زي أحمد عبد المنان الدين قسم أبيك سماح تلمين أبوك وأصلك منه إذ كادت وعاد الجن مجنين جزم خوان الزاك لا عمل لا مصالح قوة الله ديك الزول بخلاصة من ما قام نشق نادوه قالوا الفالح عنده شماه يا هام اخوي في مضارب فالح كم جارانا قال في نم في غنواتنا كم نبهنا عود خبرنا بهي سهواتنا ابشر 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 كم حتى النبوس يوم زين ساق عواد نحاشاه المهول ما ضل يوم نفاتنا ما صفر وقف ودعب في اندايا موهوب للصلاح كم شفت فيه باقي ركيز لينا وخدوه ناس الطايقين انوار سنية يد على انقايا بركة ربي هو الواحد المنان تبقى خليفة أبوك والجد أتمنى عزب نجعل وكم لعروض مصان تدعل وتفوز يا البوك كل سمان ده كله في فجاه احنا بنفتكر انه الكلام بيجي ما يعني ما غنينا والله اللسان تقل لله التب لكن نقدم لكم اهل الفن واهل الغنى والناس اللي بيعرفوا جيه اخونا سعد البنا تفضل مشكور